بكيزة هانم، نعم. زي حضرتك عامله ايه؟ انت عامله ايه؟ الحمد لله. قولي لي بقى، عايزه سؤال كده بس يعني اتزنقت فيه. قولي. انت دلوقتي بتعملهم لي زهقانه؟ اه انا عايزه باخدك كده على على مشامك. مشامك. انت زهقانه آه. وعايز تخرجي، يعني طبيعي كل الناس بتزهق. ممكن تروحي فين؟ يعني ممكن تفكري كده، انا زهقانه دلوقتي. لا انا هفاجئك. انا هفاجئك. فاجئيني. انا ممكن يعني محتاجه حاجه او مش محتاجه حاجه. انا بحب المولات جدا، وبحب اروح المولات اطمن ان كل المحلات بخير بس واطمن ان البضاعه تمام التمام. مش هتشتري؟ لا مش لازم اشتري خالص، بس لازم اروح اطمن على المحلات. تمام زي فدي الفل. متعتي. المولات اهم حاجه ما تشتريش. لا مش لازم. اهم حاجه. مش لازم. انا بقى بالنسبه لي لما ازهق احب قوي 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 بقى كورنيش النيل مع حبه لب، ويا لو لقيت بتاع ذره خديني معاكي المره الجايه تيجي معايا وترمس. ده كل وترمس اقتراحات، والنبي. ودي كلها والله يا جماعه عشان تبقوا فاهمين اخر املنا ان احنا نعمل ده. دي حقيقه واقعه. يلا بينا حبيبتي، يلا يلا يلا.